كما راكم تشوفوا راني لحقت المطار اسبانيا باش نروح لنادي الطفولة البارسا ونوري لكم كلش من داخل النادي. راني قدام متحف النادي وما خلاونيش ندخل بالقشابيه، ودروك نروح نشري تريكو باش نصور لكم المتحف. راني جيت ودخلت بعد ما شريت تريكو. شوف يا الحمدوني، 5 بالحلال خير من 10 بالحرام. لحمك يتشاوك. والله فكروني في التسعينات مع ايامات يوهان كروياف وريفالدو كيدينا، اول Champions League. واش هذا البيت؟ لامين يامال هذا هارب من الجيل القديم. ربي يصبرك يا المدريدي. Yes, we scored! Ah! Come on, Barcelona! Première mi-temps كمل طارو 0 للبارسا، وانا الويسكي تاعي خلاص، نروح نزيد قارعة واحدة اخرى ونجي. راني راجع للبلاد، لقيت ما خير من البارسا. هلا مدريد. سكتي خير ما نلعن جدك هنا.